السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة الفردوس الأعلى. يا رب إن شاء الله نلتقي جميعا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. جئتكم اليوم بعلاج ناجح جدا وسهل جدا ومؤثر بطريقة رائعة للسعال، الناس الذين يعانون من السعال خصوصا في فصل الشتاء. بسم الله. نأخذ نصف ملعقة صغيرة، نصف ملعقة من الزنجبيل، ونأخذ ملعقة من العسل، عسل النحل، ونخلطها. طبعا نضيف العسل، يعني الآن الفصل بارد، فصل الشتاء، لذلك العسل فإنه يعني ليس شيئا ما صلب، شيئا ما قاسي. مهم أن تضعوا الكمية الكافية حتى يصير الخليط هكذا متجانس بهذه الطريقة. بهذه الطريقة، وذلك قبل النوم، يعني آخر شيء تعملونه قبل النوم، يعني بعدما تقومون بالأشياء كلها التي تريدون، تتناولون هذه الملعقة من العسل والزنجبيل اليابس المطحون، تتناولونها وتنامون حتى لا يأتيكم العطش، لأن التأثير هو في الحلق، يعني عندما تأكلونه يجب أن يؤثر في الحلق. يجب أن لا تشربوا الماء بعده، لأن إذا شربتم الماء سينزل الخليط ولن يستفيد منه الحلق. لذلك يجب حتى تجتنبوا شرب الماء، لأن طبعا العسل حلو، وطبعا غالب الناس يحبون شرب الماء بسبب العطش. لهذا لتتجنبوا هذا ستأكلونه في آخر دقيقة وتنامون بعدها بهذه الطريقة. المحلول سوف يقوم بالمفعول الذي يجب، وستلاحظون أن السعال ربما يختفي نهائيا. أنا أفعله في أول الأمر، يختفي نهائيا من أول مرة. وبالنسبة للأناس الذين يعني حالتهم مستعصية أو لم يعالجوه أول بأول، يجربونه، يعني إذا لم ينفعهم من أول مرة يعملونه مرة أخرى في اليوم التالي. وبهذه الطريقة سوف إن شاء الله السعلة تذهب نهائيا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.